هاي يا بنات، معاكم هالة بركات مصممة ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. طبعا انتم متعودين مني بعمل لكم كل الحيوانات بالون وكل الطيور بالون. النهارده فكرتنا هي البومه، لذيذه وتحفه ولا تنفع لعب الاطفال وتنفع اعياد الميلاد. وبعمل كمان ديكور الخطوبه وبعمل الديكور الرومانسي وديكور الفنادق والبيبي شاور. هتلاقي كل الديكورات في قناتي، اشتركي في القناه دلوقتي علشان تتابعي كل الفيديوهات اللي هتنزل جديده وكل الافكار الجديده، واعملي لايك للفيديو. يلا نبتدي مع بعض ونشوف هنعملها ازاي. يلا بينا.